هاي جايز، كيفكن؟ نحن بهيدا الفيديو بدنا نفرجي كيف الطريقة اللي بنعمل ابديت تبع الان بي ماينر على الهايفو اس اللي بتعمل انلوك لكل الجرافيك كاردز اللي هن ال اتش ار. سو تابعونا هيدي الفيديو، بدنا نفسرها ستيب باي ستيب كيف تعملوها. بس اكيد انتبهوا اذا ما بتعرفوا فيها بليز دونت دو ات. اسك جاي اللي ركب لك الريك او تاكد او رجع حكينا، نحن بنساعدك بالموضوع. اوكي، سو تابعوا الفيديو للاخر ستيب باي ستيب، بدنا نفسر كيف تعملوا الانلوك. وبلس كل اللينكس موجود بالدسكربشن. الدرايفر اللي بدك تعملها داونلود للان بي ماينر هي ال 41 موجوده تحت بالدسكربشن. بلس الانفيديا الدرايفر الاخر ابديت كمان موجوده تحت الدسكربشن. سو تابعوا الفيديو جايز للاخر تتعرفوا كيف بيعملوا انلوك لل اتش ار جرافيك كاردز. ومبروك للكل. اوكي، باول بارتي نحن بدنا نفوت على اللينك اللي محطوط تحت بالدسكربشن. اول لينك هي تبع الان بي ماينر فيرجن 41. بس نفوت على اللينك بيعطينا هيدي البيج، هيدي الصفحه نعمل منها داونلود للدرايفر. هي موجوده تحت للويندوز فينا ننزل، لللاينكس اكيد. بس جايز اتاكدوا انه الدرايفر تبع الانفيديا از ذا لاست فيرجن، اوكي، لانه عاملين تيست عليها. بالتاني بارت بنفوت على الهايفو اس، بنفوت على الفلايت مود، بنتاكد من الدرايفر. اكيد هون بهاي الاثناء بدها تبين انه الدرايفر تبعنا القديم. بس تاكدنا انه القديم، نرجع نطلع منه، بنروح على الاوفر فيو. من الاوفر فيو فوق بنشوف ريموت هايف شيل، يعني فينا نعمل اكسس عليها بالريموت. نكبس عليها، نكبس هايف شيل ستارت. من بعد ما كبسنا ستارت بدنا ننطر شوي لانه اوقات عم تعلق كتير، خاصة هلا في ضغط عليها. اوكي، من بعد فترة الحمد لله فتحت. هلا بالدسكربشن في عنا كومنت شيل، حاطط انا دسكربشن كومنت شيل، بنعمل كوبي عليها، بنفوت نعمل رايت كليك وبيست، بيفتح لنا هادي اللينك. بنعمل بيست هون، نكبس اوكي، علقت. نرجع نعمل كونكت، نرجع نعمل نفس البروسيجر. اوكي، هلا فتحت. نرجع نعمل نفس البروسيجر بيست اللي اخذنا من الكوماند لاين، نعملها اوكي. مبدئيا مشي حالها. اوكي جايز، وي ار جود تو جو ناو. هلا بدنا نرجع نعمل ريستارت للريك بس تخلص هالشي. بعتقد خلصت. اوكي، بنعمل ريستارت للريك وننطر عليها، لازم تكون مشي حالها. اوكي، نرجع نطلع من الكوماند شير، بنروح على الاوفر فيو. هلا عملت ريستارت الريك، بس بدنا ننطر شوي، نعمل ريفرش للبيج مبدئيا ترجع تاخد السيتنجز الجديد وترجع تقلع. اوكي، وهاي ريفرش ومش الحال. اوكي، بنشوف هلا كل الهاش ريتس بلشوا يطلعوا، بس عندي مشكله انا ب 3080 تي اي لازم غير لها تيرمال بادز. بس خلصنا لهون جايز. هيك بنكون خلصنا السيستم، عملنا الابجريد وان شاء الله يكون كله تمام نشتغل معكم. بس بليز اذا حدا ما قدر يعملها ما يرجع يجرب، ما يعمل شيء غير عن الفيديو. بليز انتبهوا الستبس. there is only 3 steps. نتاكد من الانفيديا درايفر، نرجع نعمل داونلود للان بي ماينر الفيرجن 41 من الدسكربشن، نرجع نعمل لها كوبي بيست الكومنت شيل اللي محطوط بالدسكربشن كمان. بس اذا عملنا هالشي وما مش الحال، عملنا ريستارت وما مش الحال، نتاكد بليز ما نعمل شيء اكثر. احكوني بالكومنتس، احكوني على الانستغرام، احكوني على التيك توك، انا قد ما في راح اجرب ساعدكم. ومبروك للكل، ويلا ليتس ماين.